سلام سلام عنا باللي نيسن نيزون نخلو تخاتاتلتي يوتيوب شانل كمين لهم كمين تخانو كمين هذا ساعة زيادة زحهم أنا سلامي إجزابي مسكن سلام كتخانو ناكل لجزء تمنيتيو كم تلومد لو كان ليت متزلهم لايك سبسكرايب بمجر بيتسوكنكم بيتسوكنكم دما هنقرنكم هناس أيز خانة رأيتكم أي فلين إنوالكية كم تلومد دما كل جزء لنا كمهرنا يزولكوا نجرات ويدما أرأست حزلكم المتصل وما عند دما بزانا زي حفتنا ويدما بزيني أو سعود عرب زقور ودك أنستي إخواتنا زي معري أجوا مالتيو زي صرحوا بزعبة هيمانات العلن زي تناقر أو زي زمر أو قدمنا خلتنا نفهلتنا فينا بزعبة زي دما بمن يوصل كل سب عجبي ليو مالت مجمرك تخبرتكم كان على هايمانتك تخبر لك لخالق سبك عب مخرن بمعدن أختم لسه كامبر بنعقات بتصرفي بأشك علال كان هايمانتكنا سوكنا أي ملسني كملس زخلكن بمخرن بمعدنيو أو زي بزح بتلي أبسدت زلنا كلاتنا عجب لنا إذن جرزي لأنا كملي وكلنا خملي تكم كورستاسون جزحنا جزابير عملاق نختار كورستاسون فقر دأمبر نحقات أي مهارنانيو بأنصارو ساتنجن كاين عين التمرتي كم الزمهرة متشم إزجوانن أو محور أو جروب بزح عين سلالله أنت عين التمرتي إن لقتن لما هرالوا جزابير عملاق يفلويو جزابير عملاق يحق زن بزحلفة زي صرحوا أخواتي معري تجاجي خليخن مجمري هايمانات كاب على خير جمر على خير خبر له هايمانات مو نخالت هايمانات كا أخبري لهم بستزارود حفتنا خاعة أنا إحنا سلمني يقرت خنبل إلى بزيجة لما ملكوه تزاربا مالتي يقرأ مالت لو حلقة أها كم زيد وك خلاص مجمرة لك شلل مالتي بحق الأخل لخمسة بالعقل يقرأ لي أي نبلة أي بحالنيو مغنياتو ناي حسب في اللي سلل لنا أنا نتهزأنا بعليتي أنا كريستياني كم كريستيان وتنكع كل من نيوسف كريستيان كون يزدلي حدا أمرخ يزامن إجزاهير سماين مدرن فترة إلى سلام كل سماين مدرن إجزاهير أملاك كسجد كمتي قدس مزحف مزمر داوت لله مزمر داوت 250 تنفاز له كل إجزاهير يمسكن سلالبل كل إجزاهير كمسكن يزدلي بساتنا لقيت أول بتردين أخونا سلال خلا مجمرة هايمانات كأي لخبر مجمرة هايمانات كأيو لفتخاء بدحر نخال أسات كعب مخرب معدا أي لملس دامبر بخمزي أي ملسنيو إلهم أبز زارون والهزناتي أمن كم سل الأمن كم ساتن لخاسي كم تبصر في بتمنيت حسون أخوانا يخلا ينقل إذا نجرزي كم زي لك حيكون يكون كله إذا حفتنا لتزاروتو أنا إحنا سلمتي تفرحوا سلمتي تلعلكم زي تقالسوا تلعلكم سمعتات زي تخاف ليالا مجمريا تلعلك مقلاس أنا إحنا إجزابير أملاك تقالسوا له أي مهارنانيو فرح كريستيان اللي بحقي كريستيان تبعيو لهيمانته من يوسف معتو البتخيو معتو البتخ معتو أي بتخن كنا جراشو كسادي كم معتبي كسادي ينبر معتبي مع بسم سلاسي معتبي ينبر كسادي ينبر معتبي أي بتخن زبل كريستياني زلنا أو استفلالي أو لبياتات أو استفلالي وتاتون نرئنا إجزاهير أملاخ نحار يوم إجزاهير أملاخ المرصوم سمعتات يقبل سمعتات يكون يوم أو زعد زي لنا برنا السخاتين كريستياني خنمو بهايمانات كن مخنات صراحة ينسر حكينا تزبهال نيرو أن إحنا خاعة كريستيانينا تختلت كريستوس للخنا هايمانتنا أحلفنا عين هبنينا لجيزاونا جريلنا تقطعوا ملنا نيرنا من يوسو كعا دوولو إذن جريك زيكو زي أن إحنا كو كريستيان نيلو متهزارة نيرو نازن حواتنا زياجن تصوحها تسليو بقى العلا بالكا تصوحها تسليو هذا بزي كعا بتنسى تفالم للهنا إجزاهير أملاخ فقري بتحتنا كنسعرهم بفقري كنردهم كنمهرهم كنسوكم دامبر ببدع قالات أي فقدنا إحنا بدع قالات كنزارب أي فقدنا هذه سماعتات تقبلوا سماعتات كم كفولوا ليلة سماعتات زخفلكو زخفلوا بوتا الله سماعتات خفلوا بوتا الله
أنا كريستياني معتبي أي بتخني إلكا نسخة أفتل تخارخر كله أفتل زرخبك كمان نيوسف نسخة تختل كورسوس أكتخون أي تدلني خمو معتبك بتخ هيمانتك قير نحلنك أنا أيقيرني أنا كريستياني إلكا معتبك خمتي قدس جرقص أنا كريستياني الولا أنا كريستياني ندحرلك اندحرنا أو زي منجوزي وي وقعنك قتيلهن سيفن كخوينم ازي سمعتني تقبلي بحال مهنياتو بعلخا ايكون كان كيد خيم زلخا لافت بوتا دانسخا خيد دنبر الساتون قديت املغو ددخا امزلو انا خا ايقيرني انا كريستوس يزملخ اندحرلك اندحر بعلخا تصارفكا اندحر بعلخا مالحاسكا وروركا اندحر بعلخا حماق قالت تزاربكا كن ازي سمعتني اي بحالني እግዚአብሔር አምላክ ለውሃት ካምርግብ ሆኖ ኢዳ አዘለና እንበ ሰው አሱ ተጻረፉ አይብለናኒ ማለት ነው ሐዚ ካብዞም ናይ ቅዱሳን አቦታትና መንዚ ለሰባት ክትምልሰሉ خلاص ተዛረወቶ መንዚ ንሐልኩም ሃይማኖት ዳኽ ተቀመጡ ሰማዕታት ዝኸፈሉ አቦታትና ሰማዕታት ዝኸፈሉ አዴታትና ረአዩን ይላ ካፍተን ሓንቲ ሰማዕታት ዝኸፈላ ሰማዕትነት ብዙሓት ደቂ አንስትዮ አዴታትና ነዛ ቅንዕቲ ዝኾነት ሃይማኖት ኦርቶዶክስ ንኽትጸንዕ ብዙሓት ሰባት ብዙሓት ደቂ አንስትዮ ክሳደን ተሰይፈን እየን አጥዋተን ተቆሪፀን ብድንብ ገርና ንፈልጥ ኢና ህፃውንቲ ቅዱስ ቂርቆስ አነ ክርስቲያን ኢሉ ልመስከረዩ ነዚ ሃይማኖት እዚአም ኣብ ትሕቲ እግዚአብሔር ደው ክትብል ብሓቂ ብዙሓት አዴታትና መስዋዕት ይከፍለን ብዙሓት ኣሕዋትና ከዓ ተሰይፈን ማለት እዩ ካብቲ ሓንቲ ተሰይፈን ወይ ድማ መስዋዕቲ ዝኾነት እመቤትና ለቃለይ አነጋገር እግዚአብሔር አምላክ ይቅር ይበለልይ ናይ ቅድስቲ አርሴማ ሰማዕታት ንኽብልየ ሰማዕታት ዝኾነት ቅድስቲ አርሴማ አዴና እግዚአብሔር አምላክ በረከታ ይሕደረና ቅድስቲ አርሴማ ጣዕሚ ናይዛ ምድሪ አስተማቀሪ ንበሪ ብልዒ ስተይ መርዓት ክንገብረኪ مرعات لا سمع ليكونت ناي مدري كنجبرك نجست خونه ننجسك ملنقوا الساعة كورك انبرورنسي حق أفكاي حشني نمدهني علم من إيسوس كريستوس دايك اختار زلنا نمبر نزام مدراوي عالم زيا أي كتلنين إلى تطو زولت عدينايا معتبا كسادة تسيفت عدينايا طوات زتقرزت عدينايا زي سلمن لكريستوس لا أنا كريستياني لما تمسكرة مالته جن عيت عرفتن نعقد قالت عيت زاربتن كنت دعاء ساتم بنعقد بتصرفوا خلوا ساتايلا بقى بتحتنا يتملسن نيرا أفتنا فيديو تندحرنا أفتنا بيت كريستيان زلا كساددوان كلو السا بفقر يتملسن لهم نيرا سلازي إخواتي معاري تفاقرنا تسانينا داخل نبر زلنا بيتنا عقنا كنا نبر يبلناي سمعتنت كعب بزي أي كفلنيو إلى بتسخال النمطن كنقرقني ليه እግዚአብሔር አምላክ ንቃለጽ አዋዕይ እግዚአብሔር ያቀረየ ይበልልይ ካን ካልአይ አራስቲ ሒዘየ ልመጣኽሎም ማዓንቲ ብዝሓለፈ ርኢና የንኸወይና ሓንቲ ተፈላጢ ሶሻል ሚዲያ ዝኾነት ሰሪያዊት ቀቲላ ዝተባሃለት ሰራሕተኛ ብጣዕሚ ደስ ልብል ኩላትና ብጣዕሚ ንሓዚና ነርና ኣነ ብጣዕሚ ሓዚና ካፍታ ታሳት ታልሞተት ሰበይቲ ማርያምን ታለለይ ኣሕዚናትኒ ምክንያቱም እንታይ ዓይነት ህይወት ትነብር ስብል ጠለኻ በዳልዱ ተበዳላይ ለጋጠም ብዝሓለፈ ቪድዮ ሰሪሐ ነይረና በጣም ሰዓት ተሕዝነኒ ነይራ እንታይ ዓይነት ህይወት ተሓልፍላ ትኸውን ወለዳ ቤተሰባ ባዕላ ኩሉ ነገርና እግዚአብሔር አምላክ ይመስገን እስማልቦ ነገር ለይሳኑ ለእግዚአብሔር ታይሳኖ ዓዳ ኣትያ ካብዚ ትመንግስቲ ናያቶምሲ ላብዚ ናይቶም መንግስት ነታ ቆልዓ መንግስት ሃገር መራሒ ላብዚ ሰዘላቶ መእስር ተኸይዱ ከይዱ ከዓ ኣውፂዋ የለማ ቪድዮታት ከም ትሪእዎ ዘለኹምና በጣም ደስ ይልኒ እግዚአብሔር አምላክ ንዝሞተ ተደናለ ኩሉ ነገር ሓዲጎ እግዚአብሔር አምላክ afta ዘይተሓልፍ መንግስተ ሰማይ ይዋርሳ ንዚ ሓፍትና ከዓ እግዚአብሔር አምላክ ዘመና ርእስና ዕረፍት ርእሲ ይሃባ بحق كم زجرك سبك كن كترك خلها خندينا يحمك أيو غير أي جهرتي بمتى مخنيات كخمس جهرة بمتى مخنيات كتقتلها السنة سبب شيء ينزفلته من نياسو أي فلتنيو سو كل جزء دقة ودا ينبر دقة ودا يلرنبي وش أو تلغي لا يرينيو انتي عين تاي جهرة تدخون تاي تسرحانيرا
ምንም ነገር ልፈልጥ የለንዮ ግን እዛ አዴና እዚኣ ግን ከምታ ኣብ ሶሻል ሚዲያ ወፅያ ትዛረቦ ቀላል ከም ዘይኮነት ብጣዕሚ ልሰብ ዘለዋ ንዕቐት እያ ተርኢ ነይራ ማለት እዩ በተለይ ኣብ ሰራሕተኛ ዘለዋ ኣረኣያ ባዕላ ብምልሓሳ ትዛረቦ ነይራ እያ ኮይኑ ግን እግዚኣብሔር ኣምላኽ ባዕላ ትነሓቕ ነይራ ካብ መጨረሻ ከዓ ብሰራሕተኛ ተቐቲላ ተብሂላ ኩሉ ነገር ና እግዚኣብሔር እዩ ኣንሕና ኣብዛ ምድሪ ንነብረላ ዘለና ፅቡቅ ክንገብር ዘለና ብሕማቅ ክንገብር የብለና ናሎማዓንቲ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ ካሊእ መዓልቲ ብካሊእ ቪድዮ እስካብ ዝመፀኩም ሰላም ወሰናይ ናበልኩ ፍልየኩም እየ ሰላም ኮንለይ ሰላም ለኪ እንዘንሰግድ ንብለኪ ሰላም ለኪ እንዘንሰግድ ንብለኪ